الدولار ب 160، ليش صار ب 160 يا دولتنا العفيفة الشريفة؟ والله امريكا تريد تسوي لها قرصة لو يتأذين الحكومة شياع السوداني. خوش، المية ليش انقطعت علينا؟ تركيا ليش قطعتها؟ والله تريد تبدل النفط بالماي. زين، ايران ليش قطعت المية علينا؟ والله عندها حسابات ويا القادة مال الاحزاب. خوش، دول الخليج ليش مانعة ميناء الفاو وطريق الحرير؟ والله عندها ثارات قديمة ويا الدولة العراقية. خوش، الدولة العراقية شنو شغلها؟ ظل بيد اللطامات، امريكا تتصرف بها بكيفها، ايران تلعب شاطباطي، تركيا تلعب طنب، الخليج تلعب زنيف. والى متى؟ دولة انتم، دولتنا العراقية قوية، دولة وعلم وقوات مسلحة ودبابات ودبابات برامز وحشد شعبي واحزاب ناطحة السحاب وتيارات عريضة وتيارات رفيعة. والى متى الفقير يظل يباع لكم؟ ليش ما تنزلون الدولار يا بعد عين ونريد ناكل لنا خبيزه مثل الوادم؟ ليش ما تعطونا مية للفلاح يزرع وناكل لنا حنطات؟ هذا يزرع وينطي لإيران ونشبع عاد بيناتنا. ليش يا دولتنا الشريفة؟ والى متى؟ والدوره يطلع لك معمم منتوش شايب تايه تايه جايبينه ما ادري وين كان بيا دولة يزبل، ويقول ببركات ابو عبد الله تشكلت هاي الحكومة. ايش سوت الحكومة؟ ايش مطلعينهم سالفة هسه؟ والله امريكا ضايجه من هاي الحكومة، الحكومة ما اجت بيد امريكا وصعدت الدولار. اي تركيا ضايجه من هاي الحكومة ما اجت بها وقطعت الماي. ايران والله عندها خلافات ويا قاده الاحزاب وقطعت المية. الخليج ايش عندهم؟ عندهم خلافات ويا الدولة وثارات قديمة، ما يخلون ميناء الفاو وطريق الحرير يمشي، وحميض يرقص بالنص يرقص بالنص. ربك كيف؟ احنا كل شيء ما عندنا، بس انت وانت تشوف البلاء والفلك وكل شيء. عيانا مصطفى الكاظمي طاقهن خالي وميلات حميد العري وطفر لدبي، القبلة طقهن وطفر للندرة، القبلة طقهن وطفر مدري وين، القبلة طقهن وطفر للملائكة، والشعب العراقي يلعب سنيف ويلعب طنب ويم الله.